السلام عليكم بنات، مرحبا بكم، مرحبا بيا معاكم فيديو جديد، فلوق جديد، كلشي جديد. المهم بنات، اليوم راه ما غاديش ندير فلوق. اليوم راه ما غنديرش شي حاجه زوينه ولا الضحك ولا النشاط ولا حيت راه ما بين تقريبا 15 يوم ولا 3 الاسابيع كتوقع حادثه اخرى اللي تنهي بحياه نتاع شباب تبارك الله. بعدا الاولى تقريبا اللي ماتت تقريبا كانت شحال هادي، كانت عندنا انا وياها كونتاكت مسكينه قبل ما تموت، والانسانه طيبه الله يرحمها، ولا الاخرى ولا يعني كاملين. الدراري كذلك اللي ماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم. بغيت غير نقول لكم من هنايا حشومه، انا كنطلبكم وكنتوسل ليكم من هذا الفيديو هذا راني دايره باش نطلبكم ونرغبكم تحيدوا داك الفيديوهات اللي راهم كيتبارطاجاو، تمسحوا داك الفيديوهات اللي كيتبارطاجاو ديال الضحايا ناعسين في الطريق ميتين مساكن، وانتم كتبارطاجيو فيهم داك لي جروب ولا لي باج فيسبوك ولا اللي كيبارطاجيو داكشي وكيحطوهم. ما بغيتش نقول السميه ديال لي باج باش ما نزيدوش نكبروا الموضوع، ما بغيتش نطلق السميات. الله يسهل عليكم، راه العائلات بجوج مدمرين، راه كيشعلوا التليفون كيلقاو ولادهم طايحين عباد الله في الزنقه ميتين. راه كيشعلوا التليفون كينوضوا كيلقاو وليداتهم ناعسين في الزنقه ميتين. الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم شوفوا. وبعدا بغيت غير نهضر نشير واحد النقطه. علاش حنا العرب هكا؟ علاش منين كيموت شي حد ولا كطيح كيقول لك كطيح البقره كيكثروا ملي كيطيح شي انسان كتكثر الهضره. حشومه تردوا في الناس اللي ما هواش، حشومه تردوا في عباد الله اللي ما كاينش. راه هاد النهار الدنيا هادي راه كيف ما غدراتهم هما تقدر تغدركم نتوما، ولو يكون داكشي بصح. راه الله سبحانه وتعالى امرنا بالستر عباد الله. ونزيدكم واحد الحاجه، البنت اللي راكم كتقولوا كدا وفاعله وتاركه، مسكينه مشات دوز ستاج ديالها وجايه في حالاتها، مشات دوزات ستاج ديالها مع. راكم عارفين هاد الوقت هذا كي داير. واش انسان غير الا طاح وقعات كسيده الوغ راهم دايرين وفاعلين وتاركين وهادي حشومه بزاف. البنت الثانيه مسكينه راه عندها بنيته دابا، خلات بنيتها يلاه صغيره ومشات عند الله سبحانه وتعالى. يعني شنو هادشي؟ واش حنايا العرب نوقفوا مع بعضياتنا نديروا ايد في ايد كنزيدوا نشوهوهم ونزيدوا نمرضوا عائلاتهم؟ راه اللي فيهم يكفيهم، راه مرض وراهم كيتعذبوا كيتألموا، وليداتهم شابات مازالين صغار مازال ما حققوا والو في حياتهم، مشاو عند الله سبحانه وتعالى. وانتم هزوا بارطاجي. فلانه واش شتي فلانه ماتت؟ نوريك فلانه بط بط سرد الفيديو. فلان واش شتي راه دارت وقعات واحد الكساده فلان البلاصه الفلانيه، طق طق صيفط الفيديو. اختي شنو هادشي؟ حشومه علينا حنايا كمسلمين نديروا هادشي في راسنا. حشومه نشوهوا بالعائلات ديالهم، حشومه واش دابا كيتشوفيهم باين ولا ما قادرينش يشوفوا ولادهم وهما ميتين وجايبينهم من عندهم وما قادرينش يشوفوهم، وكتلقاي واحد اخرين كيبارطاجيو اللقطه اللي هما مساكن ميتين في الارض مرميين. شنو هادشي؟ راه اليوم هما وراه غدا تقدر تكون اختك، تقدر تكون خالتك، بنت خالتك، تقدري تكوني انتي ولا انت. يعني ماشي بالضروره ان يكونوا هما داك البنات. ولا راه الدنيا راه ماشي كتهضر غير واحد، راه الدنيا شوفوا راه كل دار فيها معلقه البلاكه ديال الموت ديالها. يعني دابا راه مات سالك وبالطريقه الفلانيه انت ما سرتيش ولا انت ما سرتيهمش، راه غدا غادي تكون نتايا ولا انتي كذلك في نفس الموقف، حيت هذه سميتها الطريق. هذه راه سميتها الطريق. يعني الطريق راه ما كتعقل على حتى شي واحد. ما تقوليش راني كنسوق بشويه، لا هما جايين كيجريو، لا هما كذا، لا اسمح لي. ولو انني كانت شي حاجه مكتابه لك، ولو تكون غادي بعشرة في الكونتور، راه غادي توقع لك حادثه. راه ربي اللي مكتب لنا داك الشيء. والله كنبقاو ندابزوا مع الله. واش ربي اللي مكتب لهم يموتوا هكاك؟ يعني يموتوا مساكن وهما دايرين حادث يموتوا. وانتوما بارطاجي راه حشومه، راه عيب وعار. انا ميساج هذا اللي كنوجهو راه ما كنوجهوش للناس كاملين، حيت كاينين هنايا الناس كنوجهو لي باج اللي فتازه. والله يعطيكم الستر، وراه عائلاتهم مدمرين، وراه عائلاتهم مرض، وراه مشات لهم الكبده ديالهم، وراه عباد الله كانوا كيضربوا ريوسهم مع الحيط عائلاتهم. وراه باواتهم مواتهم كيقولوا يا ربي كون كانت الموت تجي لينا وما تديناش ولادنا. وانتم كتزيدوا تبارطاجيو فيما يدخلوا الفيسبوك ولا يدخلوا غير الواتساب كيلقى الفيديو مبارطاجين. راه حشومه، راه عيب وعار. هادشي راه عيب وعار.
يا بوعار اننا نبقاو كنطيحوا ببعضياتنا ونبقاو كنشوهوا ببعضياتنا ونبقاو كيقول لك اللهم لا شماتة، اللهم كتشمتوا عباد الله، كتشمتوا فيهم. انا راني انا بعدا راني دابز مع واحد خيتي راه دابز معاه انا، ومن هنايا كنقول لك راه يمكن تكون كتفرج، هي اصلا كتفرج فيا دائما، وصيفطات لي ميساج: منى واش فراسك فلانه ماتت بكساده؟ في راسي. شنو؟ واش عارفه راهم كانوا كيفاش كانوا حشومه؟ شتيهم؟ كنتي معاهم؟ شريتيه معاهم؟ شربتيه معاهم؟ واش جلستي معاهم عباد الله باش تقولي راهم كانوا؟ راه حشومه، هادشي حشومه، عيب وعار. كون ما كنتش انا كنعرف داك البنات يمكن نقول بصح، واني انا كنعرفهم، يعني انا كنعرف البنت خصوصا بنال، كنعرفها مسكينه بزاف، يعني كنعرف داك البنت الله يعمرها دار، يعني هادشي ما كاينش غير الكذوب، غير الكذوب في الكذوب في الكذوب في الكذوب. عائلتهم مدمرين، عائلتهم، وكيزيدوا يتدمروا بهذا الخبر هذا، بهذا واش نتوما تقولوا حسن من الطبيب عباد الله؟ هادو اللي كيخدامين كيخرجوا هاد الهضره وهاد الخاوي الخوال الخاوي كيخرجوا على فمهم. واش تكونوا نتوما كيف الطبيب؟ ما غاديش تكونوا كيف الطبيب، حيت الطبيب دوز لهم وعارف شنو كاين، نتوما ما غاديش تكونوا كيف الطبيب. ولو يكون داكشي بصح، والله سبحانه وتعالى شنو امرنا عباد الله؟ شنو امرنا بالستر، اننا نستروا بعضياتنا. نتوما لا، حنايا بعدا قبل ما توقع الواقعه كنكونوا فصلناها وما عرفت شنو درنا لها، كنكونوا طلقناها وهضرنا عليها وعطيناها وها باش ماتوا، وهما ماشي داكشي. حنا كنبقاو نعطيو هادي ماتت بهادي وهادي ماتت بهادي وهادي انا والله قسما بالله كنبقى نشوف وكنقول يا ربي يا ربي يا ربي الله يجعل تالينا احسن من الاولنا. يا ربي راه واخا يمكن نموتوا في الدار غيقولوا مسكينه عامين وهي كتعذب، ولا 4 سنين وهي كتعذب، وهي مسكينه راه كيف ما جاتها الموت داتها عند الله سبحانه وتعالى. كل واحد وكيفاش عنده هذا. كاينين الناس الله يعمر هذا، وانا قريتها في لي كومونطير في داك لي باج كيقولوا لهم عافاكم مسحوا هذا الشيء، يعني داك الناس حاسين بالكبده، نتوما ما حاسينش بالكبده، وهادو اللي كيبارطاجيو مازال ما عندهمش الوليدات. وتخيلوا غدا الفيديو تبارطاجا. الوالدين يصبروا، داك البنت اللي عندها بنيته صغيره يلاه صغيره ما كتعرفش مسكينه في الدنيا، وماماها مشات عند الله سبحانه وتعالى. باش غادي تحس غدا منين غتكبر وغادي تلقى هذا هو الفيديو اللي ماتت فيه ماماها؟ واش غادي تحيد؟ راه ما غاديش تحيد. يعني واخا مادام تي بارطاجيتي وهذاك بارطاجي وهذاك بارطاجي وهذاك راه ما غيتحيدش. يعني منين غادي تكبر البنت مسكينه غادي تشوف الفيديو غتلقى ماماها فين طايحه، وغتشوف ماماها فين ناعسه، وغتشوف ماماها كتموت وكتعذب. يلا واش تبغيوها؟ كي غادي تحس داك البنيته هذيك مسكينه، ولو اننا تشوفها غير في السن تاع 4 سنين ولا 5 سنين، دابا راه عندها 3 سنين، وديال السن غير ديال 5 سنين 6 سنين راه غتفهم وغتعرف. دابا نقولوا راه ما غتفهمش وما غتعرف شنو واقع، ولكن غير غتكبر شويه راه غتفهم وغتعرف وغادي تحس بداك الشيء. وذنوبها لا ذنوب الوالدين ولا ذنوبها، راه ذنوب على هذوك لي باج اللي خدامين كيبارطاجيو، ولا باج وبارطاجيو لنا شي حاجه اللي نستافدوا منها حنا، وغتبارطاجيو لنا هاد الشوادي. وانتوما لي باج اللي خاصين بتازه بارطاجيو لنا داكشي اللي بتازه، بارطاجيو لنا الطرقان، بارطاجيو لنا هذه ما تقاداتش وهذه خصها تقاد، بارطاجيو لنا المستشفيات اللي راهم كيجيو نتلوحوا فيهم، بارطاجيو لنا شي حاجه اللي نستافدوا منها واللي نوقفوا فيها. ماشي تبارطاجي لي فلانه راه دارت قصيده وها القصيده اون ديتاي، وهذاك بعدا اللي كيصور وكيقول الله اكبر الله اكبر، وكنتي كتعرف الله اكبر كاع ما تصورش داكشي، ما تصوروش. لحقاش نتايا شنو دير؟ غتعيط في التليفون للمخزن وغتعيط لومبيلونس وغتقول لهم اجيو، ما تقدرش تصور داكشي. ولو صورتي ما تبارطاجيش في الفيسبوك وفي اليوتيوب في كل شيء، تبارطاجيه في الواتساب وفي كل شيء كتلوحوا، ما تبارطاجيش. والله اكبر شنو الله يرحم الوالدين، شنو الله يرحم الوالدين، راه حشومه عيب وعار تصور. وشتي شنو كيديروا؟ كيمشيو لعند هذوك الضحايا مساكن، واه بغيتي تصور ماشي مشكل صور. شنو تصور لاكسيدون باش دير للناس الحذر في الطريق. غادي تصور الطوموبيل غتقول لهم 2 كلمات، الناس اللي كيجيو طايرين في الطريق شوفوا النهايه كي كتكون. غتصور الطوموبيل، ما غاديش تمشي تصور للناس اللي كيموتوا والناس اللي ميتين والناس مساكن اللي ما فيهم ما يتشاف، وكتزومي وكدير لهم هكا وكتصورهم باش يبانوا مزيان للناس، وكتعطيه لي باج ولي باج كيبقاو يبارطاجيوه. شنو هادشي؟ يعني عندهم الزهر لي باج. حنايا هنا في اليوتيوب ما نقدروش نبارطاجيو داكشي، لحقاش اليوتيوب ديال الميريكان مانعنا من داكشي. ميمكنش تبارطاجي شي حاجه فيها الدم وفيها
شي حاجه اللي ما تقدريش تشوفيها. لا هما هنايا كيبارطاجيو داكشي باش كيطلعوا زعما راه كيطلعوا على باج ديالهم. وراه الحماق هذاك راه كديو الاثم. راه الوالدين شحال دعاو فيهم، واش عارفين الوالدين شحال دعاو فيهم؟ راه الدعوات اللي خديتو راه ما خداش شي حد. خديتو الدعاوي اللي زعما راه يخدموا عليكم حياتكم كامله. اي واحد كيبارطاجي. انا من هنا كنقول لكم الله يخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم ميماتكم ويخلي لكم عائلاتكم ويخلي لكم اي حاجه. مسحوا داكشي، مسحوا هذاك اي واحد عند هذاك الفيديو ولا اي واحد تحط راسه بلاصه الوالدين، تحط راسه بلاصه الوالدين والخوت. غادي تدخلي للفيسبوك تلقاي اختك مرميه في الشانطي. واش غيعجبك الحال؟ واش غيعجبك الحال؟ وغادي تلقاي بلي كومونتير تحت شي يتقال وشي ما يتقالش. واحد الكومونتير انا قريته قالوا يعني شوفوا الطريق راه ما مصاوباش خصها تصاوب وهذه اللي فعلا تزافت راه الطريق حاله كارثيه البنات. انا راني كنمشي فروتوروت، انا كنمشي صايقه فروتوروت عباد الله. واش غدا وكندير كنتبومبا وغدا وكنتبومبا انا وليت كنخاف راه ما كندوش 90. ودابا كنت غادي نسافر، كنت غادي نسافر نمشي لوجده راه ما قديتش نسافر، ما قديتش نمشي، خافت لحقاش الطريق هادي ما تعرفش شنو كاين. واش انا كنشرب؟ لا، ولكن خافت على راسي. مناياش خافت من الطريق، ما خافتش من شي حاجه اخرى. الناس كتبوا الطريق راه الطريق فاسحه لا كارثيه، وعباد الله كيكومونطيو لا راه ماشي بنادم، راه ماشي الطريق اللي كارثي، راه البنادم اللي كارثي. نوض الله يعطيكم الستر، اش من شي بنادم كارثي؟ اش من شي بنادم اللي كارثي؟ ورا الطريق واش الكار كان شارب؟ واش تا الكار اللي جاو تقلب في ديك البلاصه كان شارب؟ واش تا القصيدات اللي وقعوا قبل كان شاربين؟ واش الحاج اللي تقلب في ديك البلاصه كان شارب؟ شنو هاد الشيء؟ وشنو هاد التخربيق؟ وشنو هاد الهضره الخاويه؟ راه حشومه عليكم، راه غدا قدام الله غنتشدوا كاملين وغنتحاسبوا وغنتعاقبوا. وداك الناس لو داروا شي ذنوب في حياتهم فسعداتهم وهنيئا لهم، اما داك الذنوب راه ما غيبقاوش لحقاش نتوما اللي كتخرجوا وكتقولوا شي تقال وشي ما تقالش. راه الحمد لله راه كتحيدوا لهم الذنوب. حيت حنايا هكا معروفين كنهضروا على واحد الناس اللي اصلا ما كنعرفوهمش، وهادوك اللي كيكومونطيو في داك لي باج هادوك في داك لي باج. انا اللي كنت كنموت على داك لي باج الصراحه. كنت كندخل داك لي باج كانني تازيه، كندخل نشوف شنو واقع في تازه وهادي واني باش نشوف داك لي فيديو كيتبارطاجاو. راه صعيبه وبزاف، راه خايبه، راه العائلات راه كيف ما داروا في الفيديو نتاع الحادثه اللي وقعت نتاع الكار تدار دابا بالفيديو ديال بلا ما نقول سمياتهم اللي ماتوا مساكن الله يرحمهم ديال الضحايا هادو. واش هادشي؟ واش انا بقيت كنشوف قسما بالله العلي العظيم، اقسم بالله ما قديت البارح، ما قديتش نشوف. وكنشوف انا واحد البنت اللي منهم اللي مسكينه اللي خلات دابا البنيته، وكنشوفها مسكينه واقفه، ماشي واقفه جالسه، دايره بحال هكا جالسه وما فاهماش مصدومه. وعباد الله كيصوروا فيها والسيده مصدومه تعيطوا لها على الاسعاف تعتقوها دغيا قبل ما تمشي فيها وساعه مشات فيها. حيت علاش؟ حيت حنا الشعب ديالنا ما كنعيطوش للبوليس الاول. هذه اتحداكم، كنعيطوش للبومبيه الاولى، كنعيطوش للامبيلونس الاولى. على بال كنعيطوا حنايا، كنعيطوا كنهزوا التليفون وكنبداو كنمشيو للكاميرا وكنبداو نفيلميو بعدا طق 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 ونسردوا لمن باغيين نسردوها. راني شفت واحد الحادثه شفت كي دايره نسردوه وعاد نعيطوا للبوليس ولا عاد نعيطوا للامبيلونس ولا عاد. علاش؟ ها هي مسكينه وصلتوها فينال تالي مشات عند الله، دخلات دارت العمليه خرجات مشات عند الله صافي. حيت حنايا مشغولين بشي حاجه اخرى، مشغولين بالتبرقيق باش نكونوا حنايا خوت في ديك الوقيته. لا وكيقول في الفيديو يلا بحالك، يلا بحالك عيط للبوليس يلا بحالك. انت شنو كدير باش ما تعيطش للبوليس؟ يلا بحالك يلا بحال. ها هو مشى، حتى هما مشاو كاملين مساكن الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار. وكنطلبوا لعائلاتهم يا ربي وتدعيهم عائلاتهم البنات، حيت شابات تبارك الله ما شاء الله غزالات لا في الجمال لا في الطيبوبه لا في الاخلاق لا في كل شيء. الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار. وكيقول لك واحد المثل ولو انهم يكونوا خايبين واجبدوا امواتكم بالخير. حيت غدا راه حنا غنموتوا عند الله، غدا غنمشيو حتى حنا وعلم الله شنو غيتقال فينا وعلم الله ربي شنو مكتب لنا اين موتى. حيت هادشي راه ماشي الانسان اللي كيجري فيه، هادشي راه ربي اللي كيكتبو، ربي هو اللي كيكتب لنا داكشي هنا. حيت كنتزادوا كيعمر لنا هنا شنو غيوقع وشنو غيوقع اون ديتاي. الحمد لله يا ربي، لله ما اعطى ولله ما اخذ. ربي الحبيب بغاهم عطاهم لوالديهم فرحوا بهم جلسوا معاهم، هذه عندها 20 وهذيك 23 فرحوا بهم بغاوهم. ربي بغاهم دابا، بغاهم الله هما طلعوا عند سيدي ربي. بالتالي بلا الانسان ما يبقى يهضر بزاف وبقى كيدير شي حوايج اللي هما ما كاينينش.
رسالتي من هاد لا فيديو هذا، حيت انا عارفه لي باج راهم كاملين متبعيني ديال تازه والناس تازه كاملين، وتا الا كنتو ما متبعينش بنات تازه واللي متبعيني الله يعطيكم الستر بارطاجيوه بلي فيسبوك هذا الفيديو هذا وبارطاجيوه لعندهم، ولا تقطعوا غير طرف اللي كنقول فيه انا. عافاكم مسحوا الفيديو بارطاجيوه عندكم في فيسبوك. الله يعطيكم ما تمناو، الله يعطيكم انا غادي نبارطاجي، غندير دابا طريف وغنلونسيه في الفيسبوك، وكنتمنى حتى نتوما تلونسيو هادشي في الفيسبوك. هذا ما كان. فشكرا لكم وشكرا على كل شيء. كنتمنى انكم البنات راهم هذا النهار تدفنوا، الدعاء ديالكم ليهم. وكيقول لكم واحد الله سبحانه وتعالى كيقول لك 40 دعوه مستجابه، ولكن انا الحمد لله راه عندي 200,000 و18,000 ديال البشر. الوغ يا ربي انكم تدعيو معاهم، وتدعيو معاهم بالرحمه والمغفره، وتدعيو معاهم بربي يثبتهم على السؤال، حيت هذا النهار غيتدفنوا. وتدعيو معاهم بربي يثبت، ماشي يتدفنوا، راه تدفنوا هذا النهار. بالله سبحانه وتعالى يثبتهم على السؤال. وهذا هو غرضنا. والله يهديكم على نفوسكم. مسحوا داك لي فيديو، راه عائلاتهم مدمرين، راه وليداتهم رماوهم، راه حشاوهم في التراب. حسوا بداك الحرقه. راه الا ما مشى شي حد عزيز عليك راه ما تحسيش بداك الحرقه اللي عندهم في القلب دابا. انا حاسه بداك الحرقه وداك العافيه اللي عندهم. هذا ما كان البنات. ما كنتش غنحط لكم هذا الفيديو، كنت غنحط لكم الفيديو اللي صورناه البارح، ولكن للضرورات احكام ولا الظروف في احكام، حيت سبقت هذا على الفيديو اللي كنت غنلوحو لكم. ماشي مشكل. الله يرحمهم ويوسع عليهم ويغفر لهم ويجعل ربي ينور قبورهم يا ربي امين. شكرا، بسلام عليكم.